هذه النواحي. وكما كيعرف العالم ان تقريبا هنايا المغاربة كاملين حابين يجيو يدوزوا الصيفية هنايا، فدايما الحمد لله كدوز سهره واعرة في المستوى. شكرا ماروك تيليكوم اللي كتعطينا الفرصة اننا نتلاقاو بالجمهور ديالنا الحبيب. الجديد محمد؟ الجديد اخي كاين جديد، كاين شي حاجات اللي غنفاجئوا اليوم الجمهور ان شاء الله. كنتسناو غير الوقت المناسب وصافي باش نخرجوا الحاجة في وقتها وصافي. نعرفوا عندك علاقة مع جمهور الشمال، ناس تطوان. طبعا. كاين اللي ملي كيستناو. وسنقول لكم هذاك هو الجمهور ديالي الاولاني، يعني الجمهور الشمالي والطنجاوي هو اللي شجعني في الاول، ومن بعد الحمد لله ولينا كتعرف من الشمال، الجنوب، الشرق، الغرب، كلشي يجيب العز ولا كحز. محمد، درت واحد ال old school، واش عاد رجع ال old school ولا؟ شوف، ال old school راه هو اللي جاري في الدم، فهمتي كيفاش؟ يعني في اي لحظة نقدروا نخرجوا شي حاجة old school اللي نشوكيو بها بنادم عادي، فهمت؟ مسلم، شنو هو سر التألق ديالك؟ الجمهور ديالي الحمد لله، يمكن الجمهور هو السر. C'est bon. بارك الله.